كتير مننا زيه زي يحيى بيمل في نص الطريق، ممكن يكون بمزاجه او غصب عنه زي يحيى، بس الاكيد انك لازم تكمل الحلقه للاخر عشان ما تجيش تقول لي انت بتلخص الفيلم. انا بحكي لك الفيلم عشان اقدر اعلق لك على نقطه معينه فيه، والا الحلقه هتكون عشوائيه جدا. ديسكليمر طويل شويه بس كان لازم اقوله ودلوقتي خلينا نتكلم عن الفيلم. بيبدا الفيلم بتقديم شخصيه مجهوله بشكل غامض، وده عن طريق شوت سيمتري اللي فيه الشادو زياده على وش الشخص، وده بيزود من التشويق والتساؤل هو مين الشخص ده. وبتدخل السجينه في صمت في المكان الاكثر شؤما وهو مبنى 8 غرب، وعلى نفس خطى الجزء الاول لما حد بيحاول يفتح معاه موضوع بيتاذي جامد، بس المره دي العقاب كان الموت عشان يبين لك ان الموضوع المره دي اخطر واصعب. الجزء الاول شريف عور الراجل، لكن المره دي الست ماتت. هي تستاهل بصراحه لانها مستفزه، بس اللي ما عجبنيش في المشهد ده ان الست اللي ماتت دي فضلت تقول اسم فريده. يعني لو في واحد بيموت شخص، الشخص ده هيفضل يزعق باسم اللي بيموته؟ الموضوع مش منطقي. يعني هو هيبقى مشغول ان هو يصرخ وبس، المخ مش هيترجم اسامي لانه في حاله هياج وغريزه بقاء. كل اللي في العنبر بيجي لهم فقدان ذاكره جماعي، كانهم ما شافوش او حسوا باي حاجه، واول كلمه بتنطقها فريده في العزل هو اسم دكتور يحيى راشد. وبنروح علشان نشوف دكتور يحيى راشد بقى عامل ازاي بعد 5 سنين. المفروض اننا كنا سايبينه كويس وعايش حياه سعيده، لكن بنرجع نلاقيه لسه خمورجي ولسه في مود اكتئاب، وبيدل على ده استمرار لبسه للغوامق، ولسه برضه امارتي وكأنه ما حصلش اي حاجه. بيرجع البيت عشان نستكشف حياته مع لبنى، وبتيجي شطات متتاليه بتشرح لك التطورات اللي حصلت في حياته، ودي طريقه ذكيه جدا في سرد الاحداث من غير ما تاخد وقت. ودلوقتي المفروض ان هما بيت سعيد وهادي، لكن اللي بيعكر صفو الهدوء ده هو يحيى نفسه، وبيبقى هو ولبنى على طول في خلاف مع بعض. ومن الواضح ان هو بقى مهمل واعتاد كل حاجه لدرجه انه مل منها ومن البيت، فبقى بيتحجج باي حاجه عشان ما يقعدش فيه. وعشان كده اول ما بيجي له استدعاء من المستشفى ما بيصدق. ولو خدت بالك ففي الجزء الاول هو كان راح باستدعاء، ولو ما راحش كان هيترفض، فيعتبر كان رايح غصب عنه. لكن المره دي هو رايح بكامل ارادته، هو رايح عشان عايز يروح. فهل ده ممكن يعتبر بمثابه القبول لاي حاجه جايه؟ لان الاذى ما كانش هيطوله لو ما راحش. المهم بيوصل ليحيى ل8 غرب وبيخش لدكتور اكرم، ويحيى ما بيعجبوش السلام، وده لانه لما اكرم سلم عليه بالايد ما قفلش على ايده وشدها بسرعه، وده بيدل على عدم الاعتناء او عدم الاحترام. هو جايبه بس عشان مصلحه، وكمان لانه بيقول له ان شكله بيشرب قهوته ساده، فبيبقى بيرمي له ان هو هرش ان هو لسه بيشرب، وده علشان السكر بيعلي يعني. وبنعرف ان يحيى ساب الطب وبقى شغال في شركه عقارات. المهم بياخد دكتور اكرم يحيى لغرفه العزل علشان يشوف فريده اللي طلبته بالاسم، وبيدخل الاوضه وبيجي اول لقاء بينهم، وبتكلمه فريده وبيعرف منها ان هي صاحبه لبنى، وبتحكي له اللي حصل وانها متهمه بقتل بنتها وجوزها، بس هي ما عملتش ده. وركز من اول النقطه دي لان كلام فريده هنا مبني عليه الفيلم كله. فريده بتقول له انها اشترت مرايه ومن بعدها جالها ارق لمده كبيره، ولما اخيرا نامت صحيت لقت ايديها كلها دم، ولقت انها طعنت بنتها وجوزها. وهنا بنلاحظ ان اكرم مش مصدق وحاسس ان هي تبتدي تحور، ففقد الاهتمام باللي هي بتقوله. لكن يحيى عشان ليه تجربه قبل كده فالموضوع ابتدى يلمس معاه، فهو قاعد منتبه ومهتم جدا ان هو يسمع. بس ثواني، مش حاسس ان في تشابه بين حاله فريده وحاله يحيى نفسه؟ يعني يحيى برضه بنته ومراته ماتوا وكان هو السبب الرئيسي في موتهم، وكذلك فريده عملت ده لكن وهي مش في وعيها. المهم كلامها بالتفاصيل دي بيبان ان هي دلوقتي فريده مش حد مستحوذ عليها، بس ده بيتغير تماما لما اكرم بيتهمها بالكذب والتحوير. بنلاقيها بتسمع زي همسات كده بتقول لها حاجه عنه، واللي هي انه مش شبه ابوه ولا خاله، وده من باب الطعن في شرف امه، وبيبان ان اكرم عنده انسكيور في الحته دي. طيب هي عرفت منين؟ انا قلت لك في الجزء اللي فات ان الجن بيقدر يتجسس على الشخص اللي قدامه. المهم اكرم ويحيى بيخرجوا بره وبيتفقوا ان يحيى هيخش لوحده واكرم هيشوف اللي هيدور في الكاميرات. وبيخش يحيى اذا بيه بيلاقي فريده متحوله من حاله الانكسار والحزن اللي كانت فيها لحاله من الثقه والنرجسيه المخيفه. اتكلموا عن لبنى ونرمين مراته اللي ماتت، وبرضه بتحاول تحسسه بالذنب، وبتسمع تاني همهمات كأن حد بيقول لها كل ده في ودانها، وكأن كل حاجه بتتعاد على يحيى لانها بتبدا تحكي له عن الحادثه بالتفصيل زي ما نايل كان بيعمل بالظبط. ونفس فكره الجزء الاول، بمجرد ما تعرف تخلي مشاعره تتحكم فيه بيتم الاستحواذ عليه، وبيرجع تاني يحيى يحس بالذنب اكتر من اي وقت فات، لانه المره دي كان فعلا تعايش وابتدى ينسى. فلو لاحظت هتلاقي في الجزء الاول كان رد فعله غاضب، لكن دلوقتي رد فعله حزين ومكسور وخايف. المهم يحيى بيحاول يكتب نفس الارقام اللي كتبها علشان يحرق نائل، لكن بتفاجئه ان المره دي مش هتجدي نفعا لانها ما بتتاثرش باي شكل من الاشكال. وبمجرد ما بتقوله كده ويحيى بيحس بيأس بتقدر تسيطر على دماغه تفكيره بشكل كامل، فبيبتدي يشوف حاجات اشبه بالحاجات اللي كان بيشوفها لما بياخد الDMT. لكن المره دي مش بتخدمه او بتفهمه اي حاجه، لا دي بتتوهه اكتر. فبيشوف نفسه في نسخه منه بتضربه، كأن يحيى القديم بينتقم للي يحيى عمله في مراته وبنته. ومش بس كده، هو بيشوف كل مخاوفه متجسده قدامه، فبيشوف عنكبوت. وفي حاجه بتستفزني جدا في المشهد ده، وهي ان الشادوز واللايتنج والكونتراست في العنكبوت مش مظبوطين الى حد ما. يعني انت ربنا كرمك وعملت موديل كويس، اشتغل على الوان كويس عشان ما تطلعش فيك للدرجه دي، او كنت خلي فريده تلبس حاجه غير الاسود عشان ما يبانش الفرق ما بينهم قوي كده.
كمان الشوط ده هتلاقي اتجاه الاضاءه مش واحد على الاتنين. بعدين اصلا ازاي في الصحراء وفريده ظهرها مضلم كده؟ ده غير ان العنكبوت ملوش اثر على الارض وهو بيمشي، هو بيطلع عفر بس زي اتوبيس النقل العام كده. انا نيت بيكر قوي في الحته دي عشان حاسسها فرصه مهدره بصراحه. المهم بينتهي المشهد بانه بيشوف العربيه وهي بتتقلب وكأن الحادثه بتتعاد قصاده من تاني. المهم يحيى بيفوق من اللي كان فيه ده وبيلاقي فريده بتقول له كلام غريب جدا، وهو ان مراته هتقتلهم كلهم سواء ولاده او هو، وهتموت نفسها بعدهم. وبتقول له حاجه مهمه جدا واللي مبني عليها الفيلم كله، وهي انه ما ينامش لمده 3 ليالي وساعتها كل حاجه هتخلص. المهم بيمشي يحيى من المستشفى وبيروح على البيت وبيحكي للبنى عن فريده واللي حصل، وبتقول له ان هي كانت صاحبتها بس ما بقتش دلوقتي. وبنلاحظ ان لبنى غيران على يحيى منها، بس قالت حاجه مهمه جدا، انها كانت شخص مغرور وبيحب يبص في المرايه كتير. المهم بننتقل لمشهد وبنشوف الساعه وهي داخله على 12، وده معناه ان الليله الاولى هتبدا وان من دلوقتي لازم يحيى ما ينامش. ومن هنا يعتبر الفيلم بدأ. كل اللي فات ده كان بيلد اب مش اكتر، وبيبدأ الموضوع لما يحيى بيحكي لابنه حدوته علشان ينام. بس بشكل غريب بينتقل المشهد ليحيى وهو في البانيو، ولما بيغطس بيحصل ترانزيشن جميل جدا وبنشوف يحيى كأنه بيغرق في البحر. طيب هل الفيل ده بيرمز لحبوب الفيل الازرق؟ لا، وهتعرف ليه قدام. وبعدها بيصحى مفزوع بيلاقي ان ابنه كمان زيه وبيقول له ان في حد تحت السرير، ولما بيبص تحت بيلاقي ان ابنه برضه بيقول له ان في حد فوق السرير. فبيصحى تاني وبعدها بتظهر له فريده وبتقول ان هو ما ينامش، فبيصحى لتالت مره، وده زي اللي كان بيحصل في الجزء الاول بالظبط. اول ما اللعنه بدات بقى بيصحى على مرتين، لكن المره دي بيصحى على 3 مرات، في اشاره ان قوه الشيء المجهول ده اتضاعفت. المهم بيصحى يلاقي نفسه جنب لبنى، فبيقوم يطمن على ابنه، فبيلاقي ان في اثر رجل مبلول على الارض وعلى الحيط وعلى السقف، وده معناه ان هو ما كانش بيحلم بنسبه 100%. فبيدرك يحيى ان اللعنه ما انتهتش، فبيقرر يكتب على المرايات نفس الارقام اللي اتحرق بيها نائل. وبعد بيشوف الكلب بتاعهم واقف وبيبص له كانه عايز يقول له حاجه، بس يحيى ما بيهتمش. وتاني يوم بيلاقي سمكه ميته في الحوض بتاعه، وبعدها بيلاقي الكلب بتاعهم مات بشكل مفاجئ بدون سابق انذار، او كان في سابق انذار بس يحيى ما خدش باله. المهم بياخد يحيى الكلب يدفنه وبعدها يطلع على المستشفى، وبيجي تاني لقاء ليه مع فريده، بس المره دي بيسيطر على فريده احساسها بالشماته والانتصار ان هي جابته لحد عندها تاني. ولما بتبدا تكلمه بتديله هنت انه يفرق ما بين الواقع والحلم عن طريق الساعة. لو مفيش ساعات يبقى حلم. وفي سؤال هنا مهم جدا، ليه اصلا الجن او الكيان ده سواء نائل او غيره بيدي لمحات وهنتات ليحيى؟ الموضوع ده مش مفهوم تماما، فهل الفيلم هيجاوب على السؤال ده؟ خلينا نشوف. المهم فريده بتكلمه عن السمكه اللي ماتت وبتقول له ان السمك بيحتاج رعايه واهتمام، والا هيموت من غير انذار، وكأن كلامها فيه توريه عن ابنه. وهنا بنعرف ان الكلب كان عايز يوصل حاجه فعلا، لان زي ما انت عارف في حيوانات ربنا بيكون مقدر لها ان هي تشوف الجن والشياطين زي الحمير والكلاب. المهم لما بتقول له كده يحيى ما بيحبش يبين اي ردة فعل، وده عشان ما يخليش اكرم يشك في اي حاجه. المشكله ان فريده بتكمل وبتقول له حاجه مهمه جدا، وهي ان يحيى لعن على كل اللي حبوه. ولو جينا نبص لده هنلاقيه حقيقي فعلا، يعني اللي حصل لمراته وبنته وبعدها شريف ودلوقتي لبنى وعياله. فهل المشكله فعلا في يحيى؟ برضه هنعرف في الاخر. المهم بيكمل المشهد عشان يوري لك الجمله دي بالذات، وهي اعراض نرجسيه، وده عشان هيستخدمها بعدين. وبتقول له ان اللي في البيت عنده دي مش لبنى. وخد بالك هنا الموضوع بينتقل من يحيى للبنى بالتدريج، وخد بالك من النقطه دي عشان عندي نظريه كده عايز اقولها لك في الاخر. فريده كلامها بخلي بالك من الاسد. بيخلص المشهد ويحيى بيمشي، بس وهو سايق بيعمل حادثه مع عربيه عليها رسمه اسد، وبرضه خد بالك من الاسد ده عشان الفيلم بيرمي هنتات وتلميحات دلوقتي وبعدين بيجمعهم في الاخر. المهم يحيى بيعمل حاجه كان بيامل منها ان هي تريحه وتهديه، وهي انه راح زار شريف، واذا بشريف بيقول ان هو ما اتحرقش. وهنا خلينا نقف شويه عشان من هنا بتبدا محاولات لوي عنق السيناريو. دلوقتي انت صورت لي في الجزء الاول ان يحيى قدر ان هو يتغلب على نائل ومش خرج، لا ده اتحرق. انت اللي قايل وانت اللي وريتني، انا ما استنتجتش حاجه. هتقول لي ما يمكن نائل كان عايز يهيئ ده ليحيى عشان يبعد عنه بس. طيب استدعتني ليه عن طريق فريده؟ فالموضوع مش منطقي تماما، والمشكله ان الموضوع ما بيقفش على كده، ده بيتكرر اكتر من مره هسردهم لك قدام. المهم شريف بيقول ان هو ما اتحرقش وان هو بيظهر له، وبيوري له كلام كاتبه على بطنه وهو كلام يحمي شرع، وبيقول له ان في كلمه ناقصه. فبنعرف ان ده اللغز اللي المفروض يتحل عشان يحيى يهرب من كل ده. وبعدها نائل بيقطع لسان شريف عشان يتكلم. وهنا في سؤال بيطرح نفسه، شريف في الجزء اللي فات كان عارف سر الارقام وكان بيكتبها، وبالرغم من كده ما كانش اي حاجه بتتحل، فليه يحيى لما عمل ده اتصرف مع انه كان عارف كل حاجه؟ وكتاب تحويل الحروف لارقام كان عنده في شقته، وكان عارف كمان حوار الجدول لانها كانت في الجواب اللي بعته ليحيى. ودلوقتي شريف عارف 3/4 الحل، بس برضه محتاج ليحيى. هل ان لازم حد نائل مش مستحوذ عليه بشكل كامل هو اللي يحل الموضوع، ولا الفكره في يحيى نفسه؟ ده الفيلم بيجاوب على جزء منه في الجزء ده، والمفروض ان هو يكمل اجابه في الجزء الثالث. المهم خلينا نكمل. يحيى بيروح يجيب الفيل الازرق، وبيتفاجئ ان البنت اللي بتبيعه مرسومه على ظهرها وشم من رسم ديجا، فبياخد منها عنوانها الجديد. وهنا في سؤال كمان، هل البنت دي تم الاستحواذ عليها من نائل برضه؟ هنعرف كمان شويه. المهم بيروح يحيى يقعد في العربيه وياخد الحبايه. وهنا بنلاحظ حاجه، يحيى في الجزء الاول كان بيخش في العالم على طول، لكن المره دي لا، يحيى بيبقى شخصين، شخص واقف على حدود الطبيعه وشخص تاني بيخوض المغامره مكانه. وده تفسيري ليه، لان يحيى دلوقتي من ضمن الحدوته اللي بتتحكي، فلازم يكون موجود فيها، هو مش بس بيراقب.
وده لانه مضرور بشكل مباشر من نائل، مش زي الجزء الاول كان بيحاول يساعد صاحبه. المهم بياخد يحيى الحبايه وبيشوف نفسه وهو على الشط، شايف برواز كبير جدا في صورته مع لبنى، وبرواز تاني صورته مع لبنى وعيالهم، وكأن الحلم بيقول ان هم كلهم مربوطين ببعض، ولو الضرر وقع على واحد فيهم هيبقى عليهم كلهم. وبيحصل ترانزيشن عبقري بين اللو انجل اللي كان على البرواز والبي او في بتاع يحيى. الكاميرا بقت عباره عن عيون يحيى وهو شايف ايه، فهو دلوقتي شاف ابنه وهو بيجري وماسك بالونه على شكل حوت، وبعدين بيلاقي دبدوب عليه دم، وبيشوف اثار الدم ده ممتده لحد البحر، وبيلاقي ان مصدر النزيف ده لبنى مراته، وانها قطع شرايينها، ولما بيحاول يروح لها بينتهي الشوط البي او في وبتختفي لبنى. كأن ده بيفكره ان هو مسحول في حل اللغز، كان ناسي اسرته اللي هم اساسا هيتضروا. وبيشوف في المرايه اللي فريده كانت اتكلمت عنها ان فريده بتقص شعر ابنه، وبعد ما بيصحى بيلاقي رمله على رجله، ففي كل مره بيلاقي اثبات شكل انه مش مجرد حلم. المهم بيروح البيت وبيلاقي بنته نايمه في الصاله، ولما بيصحيها يسالها ايه اللي منيمها هنا، بتقول ان امها كانت عايزه تحميهم. فنتيجه للي كان شايفه في الحلم يحيى اتفزع وجري على الحمام وشاف نفس المشهد اللي شافه في المرايه، بس المره دي لبنى بدل فريده، او في ظاهرها ان هي لبنى، لان من الواضح ان من دلوقتي لبنى اتاذت، وده بياكد كلام فريده لما قالت له ان اللي في البيت دي مش لبنى. وبتخلص الليله الاولى وبتيجي الليله الثانيه، وللاسف يحيى بينام، واول ما بينام فريده بتجيله في الحلم تحاول ان هي تتدلع عليه، وده الغرض ما هنعرفه قدام. بس سرعان ما يحيى بيصحى على صوت المقص، بس بيلاقي ان لبنى كانت بتقص له بشعرايه بين حواجبه. المهم بنلاقيها لابسه لبس فاضح جدا بشكل مبالغ فيه لاول مره، ونازله تفطر مع صاحبتها. وهنا بيجي السؤال، هل هي كمان زهقت زي ما يحيى زهق؟ ابتدت بقى تشوف لها شوفه تانيه وكده، ولا دي النرجسيه؟ ولما يحيى بيقول لها ان هي ممكن يكون عندها مرض نفسي، تردها له بعدها بانه عايز يجننها زي ما جنن مراته نرمين، وبعدها قتلها هي وبنتها. وده نفس اللي بتعمله فريده او نائل في كل مره بيشوف يحيى. المهم يحيى بيروح فيلة فريده وبيلاقي الدبدوب وأثر الدم، وبيشوف المرايه اللي هي اشتريتها، وكمان بيكون موجود لها صور كتير جدا وكبيره جدا، مما يدل ان هي كانت مغروره وبتحب نفسها. المهم امها بتطب عليه، بس بيفهمها ان هو دكتور فريده، وبيسالها تعرف ايه عن لبنى، فبتقول له انها كانت بتغير منها وخطفت منها خطيبها، وان فريده قبل اللي حصل ده كانت بتحبس نفسها في الاوضه بالايام، وده نفس اللي عمله شريف بالظبط. فبعد ما يحيى عرف كل ده قرر ان هو يروح لفريده بالدبدوب ده، ولما بيدخل عليها بتحاول برضه تسيطر عليه وتقول له بتحب الرقص، وتحاول برضه تقربه ليها، وده اثناء ما هي بتدندن بهمهمات غريبه جدا، بس لما بيوريها الدبدوب بتتغير وبتضعف. وده لان زي ما احنا عارفين من الجزء الاول ان لما الشخص الممسوس من نائل بيشوف او يسمع حاجه تفكره بحياته القديمه، نائل بيتراجع شويه، زي اللي حصل لشريف لما كلم لبنى في التليفون، بس نائل بيقبل ان هي تخرج من طوعه فبيكسر لها صباعها. ولما يحيى بيطلب من نائل ان هو عايز يكلم فريده بيقول له اكيد واسيبكم لوحدكم، وبعدها بنلاقيها اترزعت في الازاز. بس لما بيجي يشوف اللي حصل في الكاميرات بيلاقي ان هو اللي رزعها كده في الازاز. فهل ده معناه ان نائل ساعتها اتلبس يحيى وعمل ده؟ لحد دلوقتي ما نعرفش. المهم يحيى بيبرر لاكرم ان في حالات كتير ملهاش حل في الارشيف، وان الغيبيات موجوده، وان اللي فيه فريده ده مش طبيعي. ودي اول مره يحيى يقول الكلام ده بالشكل المباشر ده لاي حد خارج الناس المتضرره فعلا. بس برضه اكرم ما بيقتنعش وبيقول له انت محتاج دكتور. وهنا لان اكرم بيمثل دور العلم والطب والمنطق في شكله المثالي اللي هو مفيش اي قوه خارجيه بتطرق عليه، وده اللي كان فيه يحيى في الجزء الاول، فهو مقدر ومدرك ده، وعشان كده عايز يفهمه عشان يقدر يساعده. المهم بيروح يحيى على البيت وبيلاقي لبنى قاعده بتصور في السمك، وفي اكتر من سمكه ماتت في طول الفتره اللي فاتت دي، يعني هما كانوا 6 بقوا 2 بس، وكأن مع كل حدث بيحصل حاجه تموت سمكه منهم، وده عشان تبين ليحيى ان المده بتخلص، وعشان برضه تدلل على ان البيئه المحيطه بالسمك بقت غير قابله للعيش، وكأن السمك ده هو اسره يحيى. ومع المشهد الغريب ده وراح يجري يدور عليه لحد ما لقاه غرقان في البانيو، فبياخده وبيجري بيه على المستشفى. وبعدها بننتقل لمشهد تاني خالص، وهو اكرم وهو بيتفرج على شرايط الكاميرات في لقاءات يحيى كلها، وبيتفرج على اللقطه اللي كلمته فيه فريده وقالت له ان هو مش شبه ابوه او خاله، وبيطلع صورهم وبيتفرج عليها وبيدرك ان هي صح، فبيستوعب ان في حاجه غريبه، فبيقرر يسمع كلام يحيى وينزل الارشيف. وهنا دي حاجه غريبه جدا، انقلاب الشخصيه بالشكل الكامل والمفاجئ ده حاجه مش منطقيه تماما، وده بيدل ان في مشاكل كتير في السيناريو عكس الجزء الاول. يعني هو مثلا ما ابتداش يقتنع واحده واحده، او حصلت له حاجه جديده مش مبرره، كل ده حصل لما يحيى صارحه بالحقيقه، والجدير بالذكر انه ساعتها ما اقتنعش واتهم يحيى بالجنون. المهم بتقل المستشفى اللي فيها لبنى وعيالها، وبيجي طليق لبنى عشان ياخد البنت تقعد معاه، وهنا بيبتدي الموضوع يتفصص والالغاز تتحل. وده لما طليقها بيقع بالكلام وبيقول ليحيى ان هي حاولت تنهي حياتها قبل كده، وكمان كانت هتموت بنتها معاها. ومش بس كده، لا ده بيكمل كلامه بان هي وفريده كانوا بيتنافسوا عليه لحد ما اتجوز لبنى، ومن ساعتها بدأ الحوار اللي حكاه. وخلينا نقف هنا شويه حلوين. اظن واضح جدا ان اللي لبنى فيه ان اللي لبنى كانت عايزه تعمله في نفسها وبنتها مشابه جدا اللي يحيى عمله مع مراته وبنته، وكذلك فريده وبنتها وجوزها. استنى لسه ما خلصتش، وكمان يحيى ومايا، لان اللي ما خدناش بالنا منه في الجزء الاول ان مايا كانت عامله نفس التاتو في نفس المكان، وفي الاخر حصل معاها زي ما حصل لمرات شريف بالظبط. ولما نيجي نبص على التايم لاين هنلاقي ان اول حد حصل له كده كان لبنى. فدلوقتي في احتمالين، يا اما هي استعانت بنائل عن طريق ديجا عشان تكسب طليقها، يا اما فريده هي اللي اذتها. واكبر دليل على انها ممكن تكون بدايه اللعنه ان لما يحيى راح
راح وواجهها قالت له ان هي ما كانتش في وعيها، ولما فات ما افتكرتش اي حاجه، ده غير احساسها بالنرجسيه طول الفيلم، وخصوصا لما اتكلمت على فريده وقالت ان هي بتغير منها وهكذا. فهل لبنى هي السبب وبدايه اللعنه على يحيى، ولا نايل اصلا مستهدف يحيى من البدايه لسبب ما، والبدايه ساعتها كانت عن طريق مايا اللي دلته اصلا على حوار الفيل الازرق ده، وكل ده يبقى يحيى شغال في الاتجاه اللي نايل عايزه؟ انا مستني اجابتك انت، انا بربط لك الخيوط ببعض وانت اللي تحكم، وانا هقول لك برضو رايي في الاخر بس لما اكمل لك الصوره كلها. المهم اكرم بيدور في الارشيف على كل الحالات المشابهه وبيلاقيهم كلهم بيقولوا نفس الكلام، فبيقتنع بكلام يحيى وبيقرر ان هم يمشوا سوا في نفس الاتجاه. وبننتقل ليحيى بنلاقيه بياخد الحبايه الثانيه وبينام، وبيشوف ان في حشرات بتهجم عليه من الشباك لكنها ما بتاذيهوش، هي بس بتشتته وبتخوفه، وكأن يحيى حواليه هاله. وبعدين بنشوف حوت طاير في السماء، ولو تفتكر فابن يحيى في اول حبايه كان ماسك بالونه عليها حوت، وبنلاقي يحيى دخل محفل وبنشوف الاسد موجود فوق عرش الملك. ففريده قالت ليحيى خلي بالك من الاسد، بعدها حصل له الحادثه، ودلوقتي الاحداث بتتربط وبيظهر الاسد تاني، وبيشوف لبنى وهي ملكه وفريده في شكل غجريه راكبه على فيل، والفيل ده اللي كان هاجم يحيى لما كان بيحلم ان هو في البحر. وزوج الغجريه دي بيقدم للملك المرايه وبيقول له ان هي من ملك ملوك الجان، وانها تم تورثها خلال المرضى لحد ما وصلت لسيدنا سليمان وسخر لها جن بيشوف الغيب، وده طبعا عبط لان لا يعلم الغيب الا الله. المهم بتخش الاغنيه الغجريه اللي بتعبر عن غزل او شعر حب، ومختصرها ان يا ريت تبقى من نصيبي، وشعاع جمال حبيبي بيوجع عيني، وانا علشانك جيت هنا ودلوقتي نار جمالك بتحرقني. وده كأنه تعليق من فريده على المشهد لانها بتحاول تلف على الملك. بتيجي العرافه وبتبتدي تستعرض قوه المرايه وبتقول للجموع لا تخافوا ولكن احذروا، والجمله دي مقحمه جدا والسياق بتاعها ضعيف، يعني لو شلتها من الجمله وقالت مرآتي لا تقلب الحقيقه ولكنها تعكس المعنى الاصلي ما كانش هيبقى فيه اي فرق. انا عارف ان هي موجهه للجمهور، وده اتشرح عن طريق ان العرافه باصه للكاميرا وبتوجه لنا الكلام بشكل مباشر، وبرده ان هي كاتش فريز عبقري وممكن تبني عليها كامبين اعلانيه كامله، بس برده مقحمه جدا. المهم بتجرب تشوف المستقبل لواحده من الحفله، وبعدها بتعمل كده مع الاميره وبتقول لها ان هي عايشه حياه سعيده بس مش هتدوم، وبعدها بتروح تغري الملك لحد ما بياخدها ويهرب، وجوزها بيحاول ان هو يجري وراها عشان يلحقها بس ما بيقدرش، وبعدها الاميره اللي هي لبنى بتموت نفسها. كل دي الغاز الفيلم بيطرحها والمفروض ان هو يحلها قدام، والحلم بينتهي لما العرافه بتهجم على يحيى، بياخد منها حته من السلسله، ولما بيفوق بيلاقيها في ايده، وبيصحى يلاقي نفسه تحت سرير ابنه، وده المكان اللي بدأ منه ان هو يشوف الحاجات الغريبه دي. فهل معناه ان الطفل هو اللي مستهدف؟ برضه هنعرف قدام. المهم اكرم بيروح لفريده وبيحاول يستجوبها بعد ما بيديها مصل الحقيقه، لكنها برضه بتزوغ منه وبتكلمه على حوار الشبه ده تاني. فاكرم بيتاكد ان يحيى معاه حق، لان بالرغم من ان هي خدت مصل الحقيقه هي برضه ما جاوبتش على اي حاجه، وبمجرد ما بيخرج الممرضه بتخش تشيل الاكل فبتموتها وتاخد لبسها وتهرب بيه، وبقدره قادر اكرم اللي كان في الاسانسير بيتقتل وبيبقى في اوضه العزل. وهنا في سؤال كمان، ليه الدكتور اللي مقابل ليحيى دايما بيموت؟ وهل سامح برضه لما مات كان بيحاول يفهم؟ كل ده هحاول اجاوبك عليه في فقره الاسئله. المهم بنت يحيى بتروح تطمن على اخوها، كان اخوها بيخرج من بقه حشره وشكلها من ضمن الحشرات اللي هجمت على يحيى، وساعتها بتسمع همس زي اللي فريده كانت بتسمعه، وانا قلت لك من شويه ان الحشرات دي في الاغلب هي جن، فبالتالي هي كمان اتصابت، وبكده تبقى الاسره كلها اتضرت. اول يوم فريده، تاني يوم ابنه، وتالت يوم بنته. المهم يحيى بيروح يشوف اللي حصل لاكرم، والدكتوره بتحكي له على كل حاجه، وان اكرم كان سايب له ورق، ويحيى بيروح لديجا علشان يحاول يفهم، وبيلاقيها لسه بترسم نفس الوشم وكانها مجبره او مستعبده ان هي تعمله، وبتقول له ان اللي قبله من 5 سنين ما كانش جن نكاح ومالوش قانون. وقالت جمله في منتهى الغباء، وهي ان مفيش نار بتتحرق لان الجن اصله خلقه من نار، وده مش معناه ان هو دلوقتي من نار، يعني الانسان خلق من طين، هل دلوقتي هو عباره عن طين؟ لا، فالجن مش لازم يكون على هيئه ناريه دلوقتي، ده غير ان الجن بيموت وبيتحرق لانه مخلوق زيه زي الانسان بالظبط، ولو الانسان حرقه بدون وجوب او من غير ما يأذيه فذنبه كانه قتل الانسان بالظبط. والكلام اللي قلته لك ده برضه بيفسر فكره ازاي الجن والشياطين هتتعذب بالنار في الاخره. طيب هي ليه قالت كده؟ بكل بساطه لان الفيلم ما كانش مجهز ليه ان هو يكون ليه جزء تاني، فهو قفل كل خطوطه في الجزء الاول، فبقوا بيحاولوا يلاقوا ثغرات يخلوا بقى الموضوع منطقي، وانا شايف بصراحه ان هم ما نجحوش في ده بنسبه 100%. كان ممكن الموضوع يتعالج احسن، يعني لو نائل ده عباره عن عشيره جن كامله مثلا، او ان في جان بينتقم لنائل من يحيى، ما كانش لازم يكون نائل هو يعني. المهم بتكمل كلامها وبتقول له ان التاتو ده علامه عشان يحيى هو اللي يعرف، مش هو اللي بيخلي نائل يحضر، وده برضه عكس الكلام اللي اتقال في الجزء الاول، وهي ان من شروط تحضير نائل ان التاتو ده يترسم ويتكتب طلسم وياكله الكلب. ما علينا. المهم بيمشي يحيى وبيبان ان فريده هي اللي قاعده بترسم التاتو، وان وش ديجا مليان ندبات، كانها تعاقبت على الكلام اللي قالته ليحيى في الجزء الاول، وانها من ساعتها وهي بقت تحت رحمته. المهم يحيى بيروح المستشفى وبيعرف ان بنته تعبت، ولبنى حاولت تموت نفسها بس انقذوها يعني، ولان دي اخر ليله ولازم يحيى يحاول يحل اللغز والا اسرته كلها هتموت، فبياخد اخر قرص في العلبه، وبيكمل الحدوته اللي حصلت وبدايتها ان في اسد بيهجم عليه. هل ده معناه ان الاسد ده بيحل محل الكلب في الجزء الاول؟ الله اعلم. وبيشوف افارقه مرسوم على جسمهم بالابيض، وده بيشبه جدا
السحر في القبائل الافريقيه اللي في الاغلب بيكون القباله. كمان بيشوف ان في اطفال محبوسه، وده لان سحر القباله واغلب الاسحار عموما بيستخدموا فيها الاطفال كقرابين، وبيشوف يحيى ابنه هو واحد من القرابين دي واللي بيستخدموه في النشان. وبنرجع نشوف لبنى تاني رغم انها موتت نفسها في الحلم اللي فات، وملك الغجر بيقدر ان هو يمسك العرافه اخيرا وبيعاقبها بالسجن والعذاب. وفي اللحظه دي بتظهر لبنى وفي عينها شماته وكانها هي المتسببه في ده، ولسبب غير معلوم وبمنتهى السذاجه وبدون تبرير من الفيلم ملك الغجر بيسيب العرافه قصاد المرايه المسحوره، فخادم المرايه بيساومها ان هو يساعدها مقابل ان هي تسلمه جسمها عن طريق ان هي تموت بنتها وتموت نفسها وساعتها تحصل على الخلود. فبتوافق وبتروح وبتموت جوزها كمان كنوع من انواع الانتقام. وبنلاحظ ان جوزها برضه كان عليه نفس الوشم، ولما بتسال خادم المرايه اسمك ايه بيقول لها نائل. ونتيجه خوف الامير من انتقام الغجريه منه في ابنه، فالمساعد بتاعه بيقول ان هو يعمل ختم على الباب، والختم ده بيمنع نائل من الدخول. والختم بيكون عباره عن 4 كلمات: كلام، يحمي، شرع، نجلة. والمساعد بيقول ان اللي هيفك الحجاب ده هيقدر ان هو يقتل الجن. وكده يحيى بيكون عارف اخر كلمه ناقصاه، وبعدها بيشوف ان نائل انتقل لفريده عن طريق المرايه، وكأن شراها للمرايه دي كان الاذن لدخول نائل جسمها. ده غير ان هي كانت بتقف كتير قدامها تتملى في جمالها. وبعد ما بيتلبسها بتروح وتموت بنتها وجوزها زي الغجريه بالظبط. وبمجرد ما يحيى بيصحى وبيعرف ان الفكره كلها في المرايه، بيعوز يروح بيت فريده في اسرع وقت، لكن وهو ماشي نتيجه عدم نومه وخوفه والادرينالين العالي بيجيله ازمه قلبيه. لكن عربيه الاسعاف بتلحقه، وبمجرد ما بيفوق بيطلع يجري من العربيه وبيبص جامد على عربيه الاسعاف. بعدها بيوصل لفيلة فريده، بيحاول يكتب الكلام على المرايه بس مفيش اي حاجه بتحصل، فبيحاول يكسرها لكن برضه دون فائده. فبتجيله فريده وبتقول له جمله مهمه جدا، وهي انت لسه ما فهمتش يا يحيى ان انا في مخك. وبتبدا تلعب على وتر ان هو يحاول يأذي لبنى، وانه يقبل انه يكون نائل ساكن معاه في نفس الجسم، وبتغريب فكره الخلود، فكأن يحيى يقدم اسرته قربان للخلود. وبتديله اختيار تاني وهي انه يسيب لبنى، وبتقول له ان هو لو محتاج مساعدتها لازم يطلبها، وكأن ده هيكون الاذن اللي نائل هيسكن بيه في جسم يحيى. بس لما بيقول لها ساعديني يا فريده، نائل بجنون العظمه المعتاد بتاعه بيتعصب وبيرزعه في الحيطه. وساعتها يحيى بيبتدي يربط الحاجات ببعض لحد ما بيوصل للحل، وهو انه يقلب الجمله نفسها. وساعتها بتكون مالك يمحي عرش الجن، وبيكتبها على المرايه، واخيرا المرايه بتتكسر، وبمجرد كسرها اسرته بتفوق. بس شظاياها بتيجي في فريده، وساعتها بتحتضر وبيخرج منها نائل. وهنا الفكره اللي قالتها فريده ان الخلود لازم يجي معاه موت، عشان حد يعيش لازم حد يموت. المهم يحيى بيروح المستشفى وياخدهم ويروحوا البيت، واخيرا بينام. لكن لما بيصحى بيلاقي كل جروحه خفت، في تغيرات كتير جدا، وبقى عنده بنت تانية ولبنى عامله نيو لوك، وبيلاقي ان التاريخ بقى 2021، يعني عدى 2 على نومه. فلما بيخش الحمام بنفسه بيلاقي جسمه بيترسم عليه الوشم بشكل تلقائي، في اشاره ان يحيى الجسم الجديد اللي هيسكنه نائل. ودلوقتي خلينا نروح لفقره تربيط الخطوط ببعض. اول خط حسب التايم لاين ان لبنى سابت يحيى عشان راجل تاني رغم ان هو كان حب عمرها، وده ملوش غير تفسيرين: يا اما هي كانت مرغمه على كده من قوه خارجيه مثلا، يا اما هي كانت بتعمل كده مكايده في فريده. وده اللي فريده وام فريده قالوه. بعدين لبنى اتجوزت الراجل ده، ومن بعدها ابتدت تخش في اضطرابات ومحاوله انها تموت نفسها وبنتها. وده برضه ليه تفسيرين: يا اما هي اضطرت ان هي تروح لديجا وتعمل الوشم ونائل يتلبسها عشان يحقق لها اللي هي عايزاه، وبعد ما عمل لها ده جه وقت دفع الحساب وكانت هتموت نفسها وبنتها، او ان فريده كانت هي السبب في التفرقه بينها وبين جوزها. وهنا بيلوح في الافق كلمه ديجا لما قالت ان نائل مش مجرد جن نكاح، لكن الاكيد انه ناتج عن سحر، والسحر ده انقلب على الساحر وطغى، فما بقاش جن نكاح بس، لا ده بقى جن نكاح وعاشق وبيفرق بين المرء وزوجه. فرأيي الشخصي ان لبنى كانت هي اللي ساعت لنائل، وبعد نائل ما فرق بينها وبين جوزها انتقل لفريده، لاننا عرفنا ان نائل ما بيروحش لحد صدفه، هو اتمكن منها لانها كان عندها مشاكل مع جوزها. اما تاني حاجه في التايم لاين فهو اللي حصل لشريف ومراته، وده ممكن يكون عن طريق لبنى برضه، انها نائل عمل لها اللي هي عايزاه، فلما لقيت الموضوع جاب نتيجه فقالت لمرات شريف ان هي تجرب الموضوع ده. ويمكن اللي بيدلل على ده انها ولا مره حاولت تزور اخوها ولا حتى تحل الموضوع او تستنجد بيحيى. وبعدها بنروح ليحيى ومايا وفكره بدايه اللعنه معاه، وانها بمجرد ما دخلت حياته تم استدعائه للمستشفى بشكل مفاجئ، وبدات الدرويله اللي انت عارفها وانه توغل في موضوع شريف. ولما انتهى موضوع شريف دخل في اللوب بتاعت لبنى، وكأن اللعنه لما بترتبط بشخص عشان تنتهي منه لازم يموت. فلما لبنى ما ماتتش انتقل الموضوع ليه، وده كان بسبب ان هو قال ساعديني يا فريده. ده تربيطي ووجهه نظري، ممكن يبقى صح او غلط. ودلوقتي خلينا نخش في فقره الاسئله. واول سؤال هو ليه يحيى زهق من لبنى؟ يحيى بعد حادثه مراته جاله اضطراب ما بعد الصدمه، وده بيبقى نتائجه واعراضه انه بيمتنع عن اي حاجه تفكره بالحدث ده، ودايما بيحاول يهرب منها. فبعد فتره وعشره مع لبنى وقع في فخ اي حد بيبني جوازه على حب بس. دايما اللي بيبقى متجوز عن حب بيبقى فاكر ان خلاص الدنيا هتبقى وردي ودي حب حياتي والكلام ده، فبيتفاجئ بالمسؤوليات مش بس الماديه لا المعنويه والاهتمام. فيحيى بيلاقي نفسه رجع لنقطه الصفر بتاعت مراته القديمه واللي هم مش متوافقين مع بعض، وحس ان هو مضغوط، فالحاله نفسها بقى بتفكره بوضعه مع مراته. فقدر الامكان بيحاول ان هو يبعد، بس برضه ما بيهونش عليه يسيبها لانه فعلا بيحبها لكنه هش نفسيا. اما تاني سؤال وهو ليه نائل بيدي لمحات وهنتات ليحيى؟ اللي انا شايفه وحاسه ان نائل بيوهم يحيى كل مره ان ده الحل علشان يخليه يعمل حاجه معينه في الاخر، وهو بس اللي هيقدر يعملها. انا شايف ان كل ده اللي مدوره نائل.
وتالت سؤال هو ليه يحيى بالذات اللي بيعرف يتصرف كل مره، وهو نفس اجابه السؤال اللي فات، ان في حاجه بتحاكم الناقل. وبالنسبه لرابع سؤال فهو هل مايا والبنت اللي جابت له الفيل الازرق للمره الثانيه برضه ممسوسين من الناقل؟ انا شايف انه لان مايا هي اللي عرفته على الفيل الازرق، تاني هي اللي جابته له تاني مره، والاتنين كان عليهم نفس التاتو اللي بيقول ليحيى ان هو موجود. فيمكن الدي ام تي اللي في الحبايه نفسها بيخليه يغيب عن الوعي، عشان ساعتها ناقل يقدر يتحكم فيه ويوريه كل اللي هو عايز يوريه له. اما خامس واخر سؤال فهو ليه الدكتور المقابل ليحيى دايما بيموت؟ ده سؤال هيبقى رده سؤال، وهو ليه يحيى اللي ما بيموتش؟ الطبيعي ان واحد واقف قصاد ناقل تلبس اي حد عشان يموته، لكن يحيى ما بيحصلش معاه كده، وده اللي بيخليني اقول ان ناقل بيحيك حاجه ضد يحيى، لكن دلوقتي هو محتاج له، ويمكن الحاجه دي هي انه يتلبسه هو شخصيا. ودلوقتي خلينا نخش في فقره مراجعه الفيلم. الفيلم في جزءه الثاني رائع على مستوى الفيجوالز، والسي جي اي عبقري، وافضل فيلم مصري لحد دلوقتي استخدم الحاجه دي. اما على مستوى الاخراج فهو كويس، بس حسيت ان مروان حامد كان عايز يطلع كل اللي عنده في الفيلم ده، فتلاقي في حاجات اوفر شويه ومليانه حركات اخراجيه، بس ستيل جميل طبعا. اما بالنسبه للسيناريو فهو بلغه السينما مرقع، معمول فيه مجهود بس مضروب فيه مفك، والمفك ده في البيز والمبدا بتاعه، وده بسبب ان هو ما كانش معمول حساب ان في جزء تاني، والترقيع اللي في السيناريو ده هيتحل لو الجزء التالت طلع ان يحيى كان كل ده بيحلم، وهيكون منطقي برضه، لانه في اخر الجزء الاول اخر مشهد ليه كان بياخد الحبايه. وبالنسبه للموسيقى هي ما اتغيرتش كتير، بس هتظل عبقريه يعني. واللي لفت نظري في الجزء ده ان هندسه الصوت افضل بكتير من الجزء اللي فات، لكن اوفرول يعني انا بيعجبني الجزء الاول وبحسه يونيك اكتر، بس برضه اتوقع ان الجزء الثالث هيتفوق على الجزئين، لان دلوقتي في ميزانيه ضخمه ووقت طويل، والنهايه تسمح ان هو يكون في جزء جديد. وبس كده لحد هنا تبقى الحلقه خلصت. فلو الحلقه عجبتك ما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب وتقول لي رايك في الكومنتات. سلام.